اليوم أيها الأصدقاء سوف ندمج الماكرو بأن نختارها ضمن قائمة منسدلة. نحن تم تصميم ماكرو A وماكرو B. عندما نختار ال B تتنفذ ما هو موجود في ال B. نلاحظ أن ال A يقول أنني سوف أحدد ال C2 وسوف أذهب وأعطي له خلفية بلون أحمر. أما البي تقول أنني سوف أحدد السي2 وسوف أزيل له الخلفية. وبذلك عندما نختار الA نلاحظ أن التلوين تفعل، وعندما نختار B نلاحظ أن التلوين لم يتفعل. وإذا كان التحديد في غير مجال وفي غير مكان عندما نختار نلاحظ أن التحديد يبقى بالC2. كيف تم تصميم هذه البرمجة؟ البرمجة تم تصميمها في بادئ الأمر عندما يتم التغيير، أي عملية تغيير تحصل في الورقة شيت 1. فإذا في هذه الحالة أي عملية تغيير تحصل في هذه الورقة نذهب ونقول إذا كان التغيير موجود في A1، إذا ال A1 كانت لا شيء فإذا تنتهي البرمجة. أما إذا كان التغيير موجود، الهدف الذي تم تحديده موجود في ال A1، أي أن ال A1 هو الذي تغير، اذهب وفعل الاحتمالات. إذا كان التحديد، ما هو التحديد الموجود؟ ما هو النص؟ ما هي القيمة الموجودة بالA1؟ إذا كانت تساوي A نقطتان نفذ A. إذا كانت تساوي B كإشارة نصية هنا نقطتان نفذ A، نفذ B. التنفيذ يكون موجود بالمديول، يذهب وينفذ A أو يذهب وينفذ B. فإذا البرمجة بسيطة. عندما نختار نحن تم التغيير في هذه الخلية، هذا التغيير فإذا سوف نذهب إلى هنا ونتحقق من هذا الموجود. إذا تم التغيير في هذه الخلايا لا تتنفذ هذه البرمجة لأن التغيير ليس موجود في A1. أما إذا أصبح التغيير موجود في A1 تذهب ويتم تنفيذ الماكرو الأول أو الماكرو الثاني حسب النص الموجود هنا. شكرا لمتابعتكم. البرمجة جميلة جدا، أن نستطيع أن نتحكم بالماكرو عن طريق القائمة المنسدلة. نلتقي غدا إن شاء الله في برمجة جديدة.